هي راح أبوي، صارنا 6 سنين قاعدين بالخيمة، وظلت تنقط علينا مي. أنا المدرسة هي حياتي، وأنا بحبها كثير وأتعلم بيها وأقرأ وألعب مع رفقاتي، والشيء اللي ما بعرفه رفقاتي علمني إياه، واللي ما يعرفنه أعلمهن إياه. كانوا يعلمونا على الألغام وعلى أخطار ورفيق، حتى بالحرب خسرت رفيقتي أسماء. وعمل ما راحت على المساحة وما سمعت كلمة المساحة، راحت فكرت هاي القنبلة طابة، شالتها هيك طبتها على الأرض وإنها متفجرة بيها وإنها ميتة.